السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبة؟ كنتمنى من الله عز وجل يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكونوا مزيانين وناقصكم خير باذن الله. الا كنتي اول مرة كتشوف القناة فما تنساش انك تشترك وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد، والا عجبك الفيديو بارطاجيه مع الناس اللي كتعرف وخلي واحد اللايك، وخصوصا خلي التعليق ديالك والرأي ديالك في هذا الموضوع اللي غادي نناقشوه ان شاء الله في هذا الفيديو. ما غاديش نطول عليكم اكثر، خليكم الى اخر الفيديو ما تزابيوش. قبل ما نهضر على القضيه ديالك اليوم اخوتي، غادي نطرح لكم واحد التساؤل وسطروا عليه بالخط الاحمر العريض. واش اخوتي ما كتلاحظوش انه ظاهره زنا المحارم او ظاهره اغتصاب الاطفال اللي هما الاقارب ولات كثيره بزاف؟ كنشوفوا ان عم كيغتصب بنت خوه، ام كتغتصب ولدها، خال كيغتصب ولد اختو، وزيد وزيد وزيد. واش ما كتلاحظوش ان هذه الظاهره كثرت في بلادنا بواحد نسبه خطيره جدا؟ الا كتوافقوني في الراي فخليو التعليق ديالكم اسفل الفيديو واعطيوني الراي ديالكم في هذه القضيه هذه. غادي نهضروا اليوم اخوتي على واحد الحادثه خطيره جدا وقعت بمدينه القصر الكبير نهار الاربع اللي فات. هذه المدينه هذه الهادئه اهتزت على وقع جريمه خطيره جدا واللي هي زنا المحارم. خال اللي كيتكرفص على ولد اختو، وفين اخوتي؟ في المرحاض ديال المسجد. نعم اخوتي، في المرحاض ديال المسجد. حتى مساجد الله اخوتي ما بقاوش كيوقروها، بيت الله ما بقاوش كيحترموه وما بقاوش كيوقروه، ولاو حتى هو كيدنسوه بالافعال الاجراميه ديالهم. فالخبر هنا اللي قدامي كيقول توقيف رجل 50 متلبسا باغتصاب ابن شقيقته في مرحاض مسجد. أوقفت المصالح الأمنية بمدينة القصر الكبير بعد عصر يوم الأربعاء الماضي رجلا 50 متلبسا باغتصاب طفل لا يتجاوز عمره سن 11. وفي هذا الصدد أفادت مصادر محلية أن الموقوف ضبط متلبسا وهو كيتكرفص على ذاك الطفل الذي يكون ابن شقيقته في نخوتي في داخل مرحاض مسجد متواجد بسوق الحنة بذات المدينة اللي هي القصر الكبير. وذات المصادر أوضحت أنه من فجر هذه القضية هو حارس مراحيض المسجد المذكور، والذي سمع صراخ الطفل داخل المرحاض، وعندما تفقد الأمر وجد الرجل 50 يغتصبه. وقام الحارس بإخبار بعض التجار بذات السوق والذين ساعدوه على محاصرة الجاني، ومن ثم قاموا باستدعاء الشرطة التي حضرت على الفور وقامت بعملية التوقيف. ذات المصادر أوضحت أن الجاني خال الطفل وتعود على ممارسة شذوذه على الضحية إلى أن فعله ذلك داخل السوق كان سببا في انفضاح سره. إلى ذلك وضع الموقوف تحت تدابير الحراسة النظرية بأوامر من النيابة العامة بالقصر الكبير، وذلك في انتظار استكمال البحث معه وتقديمه للعدالة من أجل البت في المنسوب إليه. هذا هو الخبر أخوتي، أعطوني الرأي ديالكم فيه في التعاليق. كارثة عظمى، كارثة خوتي، طامة كبرى. ما فهمتش انا خوتي بحال هاد الاخبار اللي كنقراهم عليكم، واش ما لاحظتوش انه في اغلبيه الاحيان كيكونوا هاد المجرمين يعني كيكون رجل في الخمسينيات من العمر ديالو، كيكون كيتجاوز 50 سنه وما فوق. في اغلبيه الاخبار اللي كنقرا عليكم بحال هادو كيكون راجل اكثر من 50 سنه. واش هاد الناس هادو واش حتى كيهتروا حتى كيشرفوا عاد كيفقدوا العقل والصواب ديالهم، ولا حتى تيشرفوا ويهتروا وتترجع ليهم المراهقه ديال الصغر، ولا ما عرفتش انا كيفاش. هاد الناس هادو الا ما لقاوش اللي يربيهم فراه المخزن خصو يربيهم، راه الحبس خصو يربيهم اخوتي، وتكون عليهم واحد العقوبات صارمه. الحبس مع
الاعمال الشاقه، يمشي يكمل حياته اللي بقات ليه واحد 10 سنين ولا 15 عام اللي باقا ليه في حياته، يمشي يدوزها في الاشغال الشاقه، ماشي تيتينيني والقفه تجي لك حتى لعند فمك. وكنشوفوا ان الزوجه ديالو بحال هاد الكمامر ديال الويله خوتي كيخرجوا عيالاتهم في الاخبار ويقول لك حق راجلي ما داير شيء، حق راجلي الله يعمرها دار كينوض يصلي الفجر ومن خيره الناس وما عمرو ما دار شي حاجه خايبه في حياته. والكذوب والسحاسح، يعني كتلقى المراه كتوقف مع راجلها المجرم، ماشي كتقول ليه سير تربى وطلب الطلاق ديالها وتقول ليه سير للحبس، سير قضي داكشي اللي بقى لك في حياتك، سير قضيه في الحبس حتى تموت ويديوك من تما نيت نيشان للروضه باش يتهنى منك المجتمع ويتهنى المجتمع من كمارتك. حسبي الله ونعم الوكيل. اي عقاب دار في هاد الناس هادو فوالله لا قليل في حقهم. انا كان بيدي الامر اخوتي، لو كان بيدي الامر والله ما نتزاقل معاهم. لا غادي كاع الا نقولوا حنايا في البلاد ديالنا ما كاينش الاعدام، غادي ندير لهم المؤبد مع الاعمال الشاقه، يمشيو يهرسوا الحجر في الجبال، يمشيو للصحراء ما عرفت يزرعوا لينا تما النخيل ولا ما عرفت شنو يديروا. المهم غادي نحكم عليهم بالاعمال الشاقه، غيشوفوا الويل، يشوفوا العذاب الشديد كل نهار يدوز عليهم ب100,000 عام باش يتعلموا يتكرفسوا على وليدات وبنيات الناس، باش مره اخرى يولي يفكروا 100,000 مره يدوروا الفكره في عقلهم عاد باش يقولوا واخا نقدر نديرها. لو كان واحد تردع اخوتي كلشي غادي يخاف. كما كتشوفوا القصه اللي بين يدينا اليوم، هذا رجل في الخمسينيات من العمر ديالو اللي موالف كيتكرفص على ولد اختو اخوتي ما قالوش اش خلى البراني ما يقول هذا خالو شنو كيدير ليه. هذا الوليد مسكين في العمر ديالو 11 سنه، وهاد الجيفه هاد حتاله المجتمع موالف دائما كيتكرفص عليه، والولد مسكين كيخاف انه يمشي يقولها لوالديه. الى انه ذاك النهار الحمد لله انكشف الامر ديالو، لانه راه جا باغي يدنس بيت الله. راه المراحيض اللي تابعه للمسجد فين كيتوضاو الناس وباش يدخلوا للمسجد، يعني راه مكان واحد تابع للمسجد، جيتي حتى المسجد باغي تدنسوا بالافعال ديالك الحيوانيه، تفرغ المكبوتات ديالك على الولد مسكين اللي في العمر ديالو 11 سنه واللي هو ولد اختك. يا حسره، ولد اختك وكتكرفص عليه اش خليتي البراني غدير ليه. فالحمد لله في ذاك النهار كيشد الولد مسكين في المراحيض ديال الجامع فين كيتوضاو الناس، وغيشد الولد اخوتي وغادي يتكرفس عليه وبنهار ماشي حتى نقولوا شي وقيته اللي خاويه الناس ما كاينينش، بنهار اخوتي. وداك المسجد حدا السوق، يعني بنادم شي غادي شي جاي، منين غيبدا يتكرفس عليه الوليد مسكين غيبدا يغوت، يبدا يطلب النجده. وهنا العساس ولا الحارس ديال هاد المراحيض غادي يسمع الولد، غيمشي يطل، غادي يبان ليه داكشي، وتبارك الله عليه غيدير واحد التصرف اللي هو عقلاني. غاديش يمشي يدخل عنده ويفاجئوا، لا، حيت ممكن ان هذاك المجرم يقول لهم لا حكا راه باغي يطيح عليا الباطل، غير كيكذب، انا راه غير كنت نتوضا والولد كان جالس حدايا. الحمد لله الحارس تصرف بذكاء ومشى عيط على الناس ديال السوق اللي كاينين تما، جمعهم ومشاو ودخلوا عليه كاملين، كلشي البشر اللي كان في السوق دخل عليه المراحيض وحصلوه قيطي اخوتي هو كيتكرفس على الولد. وهنا غادي يعيطوا على الرجال الدرك، وغادي يجيو فعلا الامن غادي يحضر الى عين المكان وغادي يشدوه متلبس بالفعل ديالو الجرمي، وغادي يديوه فين يتربى خوتي هو حاليا تحت تدابير الحراسه النظريه. الله ياخذ فيه الحق، خرج على داك الولد، خرج ليه على مستقبله وعلى دراسته وعلى كل شيء. تخيلوا معايا ان هذا الوليد مسكين كيفاش غيكون المستقبل ديالو. راه هذا الشيء علاش كثروا اخوتي، كثروا المتشبهين بالنساء. هذا الشيء علاش كنشوفوا بزاف ديال الرجال ولاو كيتشبهوا بالنساء، لانهم مساكن تعرضوا لهذاك الشيء في صغرهم، تكرفسوا عليهم في صغرهم. داك الشيء علاش مسكين ما كيتعالج ما والو، كيبقى حتى تيكبر، دوك العقد كتكبر فيه حتى كيولي مسكين كيتشبه بالانثى. ما بغيناش اخوتي نسمعوا ان هذا المجرم هذا خدا 3 سنين ولا 4 سنين ولا 5 سنين ولا ما عرفت. كنتمناو ليه اقصى العقوبات اخوتي. راه هاد الاشخاص خصهم الاعدام، والاعدام راه قليل في حقهم. كيفاش غادي يدير وجهه امام الله سبحانه وتعالى؟ كيفاش غيدير وجهه قدام اختو اللي تكرفس ليه على ولدها؟
راك خالو، انت خصك تحافظ عليه، انت خصك تبغي ليه مصلحته، انت خصك تكون امين عليه. وإلا شتي شي واحد قرب ليه انت اللي خصك تدافع على الولد. اتاري انت هو الذئب البشري اللي كتكرفص عليه. اش خليتي البراني ما يدير فيه؟ حسبي الله ونعم الوكيل. الله ياخذ فيه الحق والله يعذبه في الدنيا وفي الاخره كما تكرفس على داك الولد. يا ربي يبقى معذب في حياته وفي مماته ان شاء الله، حتى في قبره يبقى معذب فيه باذن الله تعالى. هذا هو الموضوع ديال اليوم اخوتي. خليوا لي التعاليق ديالكم في اسفل الفيديو. خليتكم على خير، مع السلامه.